وهنايا نقولوا اللهم غيثا نافعا. نقول لكم السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي يجي خفيف على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاع القدم bien sûr نقول لكم نموت عليكم. هنايا الشيرات بديتكم هاد الاجواء تاع الامطار بزاف بزاف شابه. هنايا بغيت نشارك معكم روتين مسائي درت لكم متنوع مع تحضيرات رمضان كما على بالكم. في les commentaires est-ce que راكم مازال توجدوا ولا راكم كملتوا تحضيرات؟ Donc حنا رانا مازال، انا راني مازال، ماما ما راهي موجده والو. انا بغيت لكم محتوى تاع تحضيرات رمضان وتنظيفات رمضان ومشتريات فني تاع رمضان باش القناة تاعي تطلع، وهذا هو le but تاعنا تاع اليوتيوب. حاجة ما درتها لكم الشيرات في القناة تاعي les recettes تاع رمضان و les desserts تاع رمضان. Je suis pas beaucoup cuisine، donc c'est pour ça ما نشاركش معكم بزاف des recettes شيرات. هذه هي. Donc شريت هذاك le service بزاف بزاف شباب، انا يعجبني، شريته دقيقة تاليه. شريته le mois تاع اوت، يومين ولا نهار قبل ما نروحو شريته 450 ولا 350، شريته من شلف في la ville تاع شلف و exact والله ما على بالي الحانوت شيرات، parce que ماما انا عطيت لها دراهم باش تروح تشري، parce que كون ما شريتهش كون راني هبلت، parce que vraiment عجبني. Donc 6 وماما قالت لي c'est bon ما تزيديش تشري les services، parce que البوفي تاع الصالون والبلاكار تاع الصالون راهم remplis شيرات. وقلت لها واه كي نزيد فاني نروح الصيف ان شاء الله نزيد نشري service blanc ولا noir، هذاك شريته l'année dernière شيرات باش نكملو 12، parce que فاني هذاك service شباب. قالت لي non، mais ان شاء الله نشريه en noir. شريت هذوك les verres شيرات en doré من اكسيون، شريت 7، طاحوا لي 7 اورو شريت، parce que الكاس واحد يدير 1 اورو. علاش ما كملتش 8؟ Parce que ما لقيت شيرات، donc معليش. شريت هادو deux 45، راه داير prix شيرات. هنايا la poussière، donc ان شاء الله في la veille تاع رمضان نجبد كاع الماعين نغسلهم، parce que فيهم la poussière كيما راكم تشوفوا. Donc هذا ماما زادت شراتهم من عندها parce que ما جاوش مع ال service. Donc voilà، كون par exemple نلقى service كيما هكايا وحده، parce que ما يتباعوش وحدهم، نزيد نشري نكمل 8 شيرات ولا 12، parce que ضيف نحط service complet شيرات، ما نبغيش نحط service هاك و service هاك. زدت شريت هادي وهنايا شيرات كيما على بالكم رانا مازال نوجدوا رمضان وما باقيلاش بزاف. ايا درت jus تاع l'orange، بغيت نشاركو معاكم كيفاش نتسو في ال congélateur شيرات. وفاني بغيت نحفزكم مازال ما ديروا تحضيرات تاع رمضان. ايا كي تشوفوا يكون عندكم l'envie باش تبداو ديروا تحضيرات تاع رمضان. اي كملت نقول لكم صحتك، اي مازال معليش راه مازال الوقت شيرات. هذه هي. Donc jus تاع l'orange شيرات ما تسيتاش congélateur، ماما ما خلاتنيش، قالت لي شاوله هذا التمسخر تاعك. اي بغيت نحفزكم و ça y est. La dernière fois شاركت معكم ال jus تاع القارص، وهذه المرة تاع ال jus تاع l'orange شيرات facile كاع نعرفو نديروه. كيما قلت لكم بغيت نحفزكم و ça y est. بصح شيرات jus تاع ال citron ونتسو ال citron في ال congélateur. علاش شيرات؟ كيما على بالكم في رمضان ال citron القارص يكون بزاف غالي، وفاني كل حاجة تجبد شيرات. على بالكم رمضان فيه بزاف مصروف par rapport على les mois الاخرين. ايا مليح زعما تديروا كيلو ولا كيلو ونص في ال congélateur، تسو كل خطره تجبدوا حبه ولا نص حبه شيرات، parce que كيما على بالكم غالي، وفي رمضان كل حاجة تزيد تغلى شيرات كيما على بالكم. Donc c'est pour ça قلت لكم تسو القارص par rapport على التشينه زعما ما نسحقوهاش بزاف par rapport على القارص. القارص مليح شيرات في البوراك، نديرو فوق البوراك في الشوربة. Donc مليح القارص par rapport على التشينا pour moi شيرات. وقولوا لي est-ce que عندي صح ولا ما عنديش في les commentaires. هنايا درت jus تاع l'orange، درت كيلو، هذاك الكيلو تاع التشينا شيرات كاع راني رابيتها. انا حسبت هذاك ال sachet ما يكفينيش، mais دارت لي النص، معليش. Donc درتو في ال congélateur، كي نديرو غاتو ولا بسبوسه ولا حاجة نلقاوه، ولا كي ما تكونش عندكم la vanille تلقاو هذاك le jus تاع ال citron ولا تاع l'orange شيرات. وهنا وليت نحصل في التشينا، bien sûr قسمتها على زوج. jus تاع القارص تاع التشينا كاين بألف ألف طريقة شيرات باش ديروا les jus. Donc حنايا هذه هي الطريقة تاعنا، facile. نعصروا التشينا، و surtout التشينا شيرات كي ما تكونش sucrée تزيدوا لها السكر، كي تكون sucrée ما تزيدولهاش، هي la meilleure شيرات تجي مسكره، السكر تاعها nature وفيها les vitamines، parce que كون نزيدو فن السكر les vitamines، هذاك ال vitamine C يروح، راكم فاهمين شيرات. هي ال citron نديرو له السكر بزاف، mais jus تاع l'orange ça dépend شيرات تشينا est-ce que تكون sucrée ولا ماشي sucrée. هنايا جبت les gobelets ودرت كيلو تاع تشينا، جاتني 6 gobelets تاع jus تاع l'orange شيرات، ماشي بزاف كيما على بالكم، معليش. Après شربناها شيرات الصباح، قالتنيش نديرها في ال congélateur شيرات، قالت لي non. ايا قلت معليش c'est pas grave. اي شاركت معكم باش نحفزكم كيما قلت لكم، وفاني باش في القناة تاعي ندير le thème تاع تحضيرات تاع رمضان. كيما على بالكم العام اللي فات ما شاركتش معكم بزاف، mais هذا العام الله يبارك شاركت معكم بزاف تاع تحضيرات تاع رمضان. هذه هي.